العلامة العشرية. أجيال كاملة اتغصبت تاكل السبانخ عشان الحديد. أمهاتنا حبسونا في المطبخ عشان نخلص طبق السبانخ ونبقى زي باباي. بس إيه رأيك لو قلتلك إن قوة باباي دي كانت مجرد بروباجندا سياسية عشان تنقذ اقتصاد دولة من الانهيار؟ الحكاية حصلت سنة 1870. العالم الألماني إريك فون وولف كان بيحلل نسبة الحديد في الأكل. لما وصل للسبانخ الرقم الحقيقي كان 3.5 ملي جرام، بس وهو بيكتب في السجلات حرك العلامة العشرية خطوة واحدة لليمين فبقت 35 ملي جرام. انت متخيل؟ السبانخ فجأة بقت أقوى من اللحمة ب10 أضعاف في كتب العلم. الغلطة دي فضلت مطبوعة ومقدسة في المراجع لمدة 70 سنة كاملة. مفيش عالم فكر يعيد التجربة، والكل كان بينقل الهبدة وهو مغمض عينه. دي كانت أول طوبة في سجن السبانخ. مؤامرة باباي. مين المنقذ؟